نحث الخطى نحو درب الجنان ونرسم دربا للقيا الرسول. أخذنا طريقا نريد الحياة لنضمن فيه العلا والوصول. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. العلم هو جمال الإنسان، ولذلك أول آية نزلت هي قول الله عز وجل: اقرأ باسم ربك الذي خلق. والعلم دين، ينبغي لكل مسلم ومسلمة أن يعرف ممن يأخذ دينه، فإن أخذه من أهل العلم والفضل الثقات العدول اهتدى وفاز، وإن أخذه من الجهلة ضل وخسر. ولذلك قد يختلف أهل العلم في مسألة من المسائل، فما واجب المسلم والمسلمة عند اختلاف أهل العلم في ذلك؟ يجب عليهم ما يلي: أولا، يعلموا أن اختلاف أهل العلم ليس معنى ذلك تنقصا لهم أو تناقضا فيما بينهم، إنما هو اجتهاد، فمن اجتهد كما قال عليه الصلاة والسلام: فمن اجتهد وأخطأ فله أجر واحد، ومن اجتهد وأصاب فله أجران. ولا يحق لمسلم ولا مسلمة أن ينتقص عالما عن عالم. هذا أمر الأول. الأمر الثاني أنه ينبغي للمسلم والمسلمة أن يأخذ الأحوط والذي يطمئن له قلبه ويرتاح للعالم الفلاني، لأن الله عز وجل قال: فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. يقول الشيخ ابن عثيمين عليه رحمة الله: ينبغي أن تأخذ بمن رأيت علمه وفضله وغزارة علمه، كما أنك تذهب إلى الأطباء الكثر فتأخذ بمن ترى أنه أسلم لك وأنه أنفع لك. هذا الأمر الأول. الأمر الثاني: ينبغي عندما يترجح لك الأمران أو مسألتين، فماذا تأخذ منهما؟ الحكم فيهما واحد، فإنك تأخذ بالأيسر والأسهل، لأن الإسلام دين يسر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر. بل إن عائشة رضي الله عنها في الحديث الصحيح تقول: ما كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يخير بين أمرين إلا اختار أيسرهما ما لم يكن إثما، فإن كان إثما ابتعد عنه. يقول ابن حجر رحمه الله: أي كان عليه الصلاة والسلام يأخذ بالأيسر، فإذا كان الأيسر يؤدي إلى الإثم فإنه يبتعد عنه. فعلينا عندما تختلف الفتيا أو تختلف أهل العلم في المسائل ينبغي أن نكون عندنا علم وقاعدة شرعية. النبي محمد صلى الله عليه وسلم كان في مجلس فجاءه رجل كبير سن فسأله عن التقبيل في نهار رمضان فقال: جائز. ثم جاء بعده شاب فسأله عن هذه المسألة في التقبيل في نهار رمضان فقال: لا يجوز. فاستغرب الصحابة في اختلاف الفتية في هذه المسألة، فقال عليه الصلاة والسلام: إن الأول أملك لإربه من الثاني، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. الإسلام منهج واضح بين، ينبغي أن نأخذ العلم الصحيح ونرجع إلى كتاب الله وسنة النبي محمد صلى الله عليه وسلم في جميع شؤون حياتنا. أسأل الله أن يريني وإياكم الحق حقا وارزقنا اتباعه، ويرينا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، إنه على ذلك قدير. وصلى الله وسلم على نبينا محمد. نحث الخطى نحو درب الجنان ونرسم دربا للقيا الرسول. أخذنا طريقا نريد الحياة لنضمن فيه العلا والوصول.